احنا مهجرين من منطقه لمنطقه لما رسينا هنا على حدود مصر. نرجع على الشمال، احنا ما بدنا نروح لا على سينا ولا على غيره، لا بدنا نغادر غزه بالمره. احنا ولدنا فيها وعشنا فيها وبدنا نموت فيها. والله احنا خايفين من اجتياح رفح، احنا بدناش اياهم يجتاحوا رفح، وفي الاخر كمان بدنا اياهم، بدنا نروح على دورنا على الشمال. احنا بدنا نبني خيم تحت دورنا المهدمه ونسكن في دورنا. كل الناس في هالمنطقه هذه، كل غزه حوالي 1.5 مليون في المنطقه هذه، ايش يعملوا التهديد؟ يهددوا، هذا بده يعملوا مجازر يعني. وين بدنا نروح يعني؟ نروح على وين؟ بدنا نروح يطلعونا على سينا؟ مش رايحين على سينا، احنا بدنا نرجع على دورنا على الشمال يا عمي. شوف نطلع حالنا واحوالنا واولادنا، حتصير مجازر هذه. بهدلنا طلعت من غزه على حمد، ومن حمد على خانونس، ومن خانونس على رفح، لوقت ايش يعني؟